السلام عليكم متتبعين نجارة الخشب ديهاج، مرحبا بكم في فيديو جديد. الحمد لله اليوم كملنا هاد الصالون هذا اللي خدمناه بالخشب ديال الليطر. بالنسبة للون خدمناه باللون ديال الروكو اللي كيجي تبارك الله انيق. بالنسبة لهاد الموديل ال S ولتحت كاين ودرنا bombé اللي كيجي تبارك الله زوين وكيبان في الشوفه عاطي العين. بالنسبة لبزاف ديال الناس كيطالبونا بالجديد، هذا هو الموديل اللي كاين دابا اللي تبارك الله كيجي انيق، وكنظن غيكون من المنافسين ديال الخشب ديال ال noyer اللي خدمنا به بشكل كبير. بالنسبة لهذا كيبقى في 100% simple. وبالنسبة للموديل ديال ال S راه غني عن التعريف. زدنا هاد الاضافة هادي ديال ال sabot ديال التحت اللي كيجي bombé تقريبا على الشكل ديال ال noyer. كما كتشوفوا الطابله وال cendrier ات حاولنا ما امكن باش نخليهم حتى هما simples ويجيو مع هاد الموديل هذا ديال ال S. كما كتشوفوا العود ديال السداده اللي تبارك الله كيبقى على لونو ولا لوينات مفتوحين كما كنصح المتتبعين باش يعطي واحد يبقى الخشب طبيعي وكتبان الجمالية ديال الطبيعة ديال الخشب. بالنسبة للعود ديال الفوق تبارك الله راه باين في الفيديو تا هو ال blanche première. بالنسبة لل côté تا هو خليناه simple باش نبقاو داخلين في ال simple. بالنسبة للشكل ديال ال face هو هذا اللي كتشوفوه في الفيديو، bombé وفيه لتحت اللي كيبقى simple. بالنسبة للثمن ديال هذا كيبدا من 550 درهم حتى ل 650 درهم على حساب ال qualité اللي بغا الزبون، النوع ديال العود اللي بغا الزبون. كنتمنى والله هذا الفيديو هذا يكون عجبكم، وان شاء الله اي حاجة احتاجيتونا في شي سؤال ولا في شي استشاره في مجال الخشب مرحبا بكم.